السلام عليكم. بعد هجوم متابعين والعائلة زوج المرحومة سلمى الله يرحمها تيبو يرد وينهار باكيا. سمعوا شنو كيقول، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. المهم، اول حاجه، السلام عليكم. انا راه بالليل والنهار وانا نبكي على مرتي، وبالليل والنهار وانا مجوعه، نفيق من النعاس نبدا نبكي. ماشي مشكل، دار الله يرحمها والله يصبرني. انا الله يعطيني انا الصبر، انا الله يعطيني الصبر على سلمى، حيت ما قدرتش نصبر على سلمى، ما قدرتش نصبر عليها. نهار انا كنت كندير اللايفات وكنطلع باللايفات وكنطلب وكنسعى عليها باش نداوى، حتى شي واحد ما لا تهضر عليها ولا دار فيديو. جلس كل وقفوا مع سلمى باش تعالج، حتى شي واحد والو، حتى شي واحد ما هضر. وكان كلشي كيعايرني حيت كنقول لكم مرتي غتضيع مني، وحتى شي واحد ما قدر يدير حتى شي حاجه. ودابا طالعين كتهضروا وكتقولوا وتدويو، ماشي مشكل، الله يخلصكم، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم كل واحد. ولكن مرتي ضعت فيها وربي غادي يصبرني، ما عندي ما غندير. هادشي كتبو عليا الله، وحسبي الله ونعم الوكيل في اي واحد تيقول فيا شي كلمه انا.